السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الفقرة لنقدم لكم هذه المعلومة، وهي آية في كتاب الله عز وجل. هذه الآية تحفظك من الجن، وتحفظك من السحر، وتحفظك من الحسد. هذه الآية هي أعظم آية في كتاب الله عز وجل، ألا وهي آية الكرسي، التي تحفظ الإنسان إذا ما قرأها على نفسه أو على ماله أو على أي شيء. ولها قصة مع سيدنا أبو هريرة في حراسة تمر الصدقة، عندما جاء له أو أتى له آت وسرق من تمر الصدقة، ثم أصبح وسأله النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا فعل بك أسيرك البارحة يا أبا هريرة؟ قال: لقد أخبرني أن أهله وعياله جياع وتركته. قال: ألا أنه كذبك، ألا أنه سيعود. ثم في المرة الثالثة حتى لا أطيل عليكم قال له هذا الجني: أني أعلمك آية في كتاب الله. قال: وما هي؟ قال: آية الكرسي، آية الكرسي. فتركه سيدنا أبو هريرة. ولما أصبح وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم سأله النبي كعادته: ماذا فعل بك أسيرك البارحة يا أبا هريرة؟ قال: يا رسول الله، ادعى أنه يعلمني آية من كتاب الله تحفظ مالي وتحفظ كل شيء. فقال: وما هي؟ قال: آية الكرسي. قال: صدقك وهو كذوب. أتعلم من ذا تخاطب منذ ثلاثة ليالي يا أبا هريرة؟ قال: لا. قال: إنه الشيطان. هذه الآية تقرأه عند نومك، هذه الآية تقرأه على بيتك ومالك، هذه الآية تقرأه على أولادك، هذه الآية تقرأه على نفسك. فلا يستطيع أن أحد من الإنس أو الجن أن يضرك في حسد، يضرك في سحر، يضرك في سرقة، يضرك في أي شيء. وهذه معلومة، ولكم مني أفضل التحية وأفضل السلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله